السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنستكمل فيه أشكال عيون اللي بنزين بيها عرايس الأميجرومي بتاعتنا، طريقة شغلها طبعا بالكروشيه زي ما احنا شايفين. العين دي شكل مختلف، حسيت إن هي مختلفة وشكلها جديد كمان وحلوة جدا. العين دي بتكون مكونة من دائرة زي ما احنا شايفين، وبنشتغلها بنعمل تزايد في الدايرة على أكتر من سطر. بندخل اللون الأسود واللون طبعا المختلف الخاص بالعين، سواء أزرق أخضر ذهبي، أي لون انتوا حابينه. وبنشغل آخر راوند زي ما احنا شايفين أو آخر سطر بنشغله بغرزة الحشو العكسية. وبعد كده بعمل دائرة وبشتغلها يعني كأني بشتغل شغل أي شغل حاجة في الأميجرومي، يعني ايدين رجلين أي حاجة، المهم بتكون دايرة بشتغلها، بعمل توسعة بتاعتي لحد حد معين. وبعد كده بشتغل سطر بدون تزايد بحيث ان هي تكون شكل الطاقية، وبلبسها للعين بالشكل دوت. بتبقى كأنها عاملة زي شكل الجفون، يعني عاملة شكل الجفون البارزة بدون ما نتعب نفسينا ونقول يا رب بتتعمل ازاي وكده. وبعد كده بثبتها وبعمل خطين من الخيط الابيض بتديني شكل الاضاءة بتاعة العين. تعالوا بقى نشوف هنعمل العين بتاعتنا دي ازاي، وطبعا العين التانية هنعملها مع بعض دلوقتي. هستخدم 3 الوان من الخيط زي ما اتفقنا. الخيط ده على فكرة انا ما استخدمتش، يعني استخدمت الخيط اللي هو النول الفرنساوي المكرمية رفيع، واستخدمت خيط قطن، يعني اي خيوط موجودة عندنا بنعمل العيون من بقايا الخيوط. ابرة الخياطة او ابرة التنظيف بتاعتنا هستخدم ابرة رقم 1.4 ملم. لو هتستخدمي خيط ارفع تستخدمي رقم 1 ملم. المقص بتاعنا اول حاجه طبعا بنبدا نستخدمها، وزي ما اتفقت معاكم هستخدم بقايا الخيوط زي ما انتم شايفين. انا جبت خيط مخصوص اهو بقايا ومربطاه في بعضه، هستخدمه للعيون زي ما اتفقنا. هنبدا الشغل بتاعنا بدايره سحريه. اسيب مسافه من الخيط والف على ايدي شكل حرف الاكس بالشكل ده، الف ايدي الناحيه التانية. هدخل بحرف الابره بالشكل ده من تحت الحلقه الاولى، وهسحب الحلقه التانية واخرج بيها كده. هخرج الخيط من صباعي واتاكد ان طرفين الخيط داخلين في الدايره السحريه بتاعتي زي ما احنا شايفين. نرفع الخيط المتصل بالبقره وهشتغل سلسله. السلسله دي بنقفل بيها الدايره السحريه زي ما اتفقنا، وفي نفس الوقت بعتبرها هي ارتفاع غرزه الحشو. هشتغل داخل الدايره السحريه بتاعتي دي 6 غرز حشو. بسم الله. ادي 1 2 3. نخلي طبعا اللي هي الربطات بتاعه الخيوط من ورا. 4 5 6. هنحتاج لماركر طبعا، بس مش مشكلة انا بعرف احدد المكان بتاعي، بس طبعا احنا محتاجين لماركر او لعلامة نعلم بيه. هنشتغل فوق ال6 دول تزايد، يعني هشتغل فوق كل غرزة مرتين. السطر التاني ده اهو فوق كل غرزة مرتين بحيث ال6 هيكونوا 12. دي اول واحدة هشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. وتاني غرزة اهي 1 تاني في نفس الفراغ 2. تالت غرزة 1 2. رابع غرزة 1 2. رقم 5 اهي اشتغل فوقيها 1 2. حبيت ان انا اربط الخيط زي ما انتوا شايفين 100 ربطة كده عشان تشوفوا ان في النهاية والله العين اهي الربطات كلها من ورا، وبقايا الخيوط اللي عندي ما هدرتهاش ورميتها واشتغلت بيها حاجة مفيدة. رقم 6 1 2. في رقم 2 هغير الخيط، يعني انا دخلت اهو التاني مرة هدخل الف الخيط واخرج معايا حلقتين على الابرة، هسحبهم باللون تريكواز او طبعا اللون المختلف اللي انت هتحدديه للون العين اللي معاكي. اخضر بقى، ذهبي، عسلي، بني، اللون اللي انت حباه. بلف حلقة على الهوا بالشكل ده، هدخل فيها والف الخيط واخرج اشد الخيط القصير بقفلها عقدة زي ما احنا شفنا. هسحب الحلقة اللي على الابرة دي من الحلقتين الموجودين اساسا عندي على الابرة. طرفين الخيوط او اطراف الخيوط كلها ببرمها معايا، هي هتبقى في ظهر حرف الفي وانا بشتغل. التزايد بتاعي هيكون السطر الجاي ازاي. بشتغل غرزة بدون تزايد، دي اول غرزة اهي هدخل فيها في حرف الفي، وهجيب كمان اطراف الخيوط كلها معايا. دي اول غرزة هشغل فوقيها مرة واحدة بس، والغرزة رقم 2 هشغل فوقيها مرتين كده. 1 2.
وهكذا بقى هكمل الراوند بتاعي كله كده، غرزة فيها مرة، غرزة حشو واحدة، وغرزة فيها 2 حشو. ادي 1 2، وهكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، ودي اخر غرزة هشغلها معاكم. ادي المفروض يكون فيها غرزتين، 1، وفي رقم 2 هلف الخيط واخرج بالشكل ده، وهجيب اللون الابيض. طريقة طبعا ادخال لون جديد زي ما اتفقنا، بعملها عقدة وبسحبها. الحلقة دي من الحلقتين اللي عندي على الابرة. في المرحلة دي انا كل اللي انا هعمله ايه، شايفين الغرزة الاخيرة دي اللي احنا الاول واحدة اشتغلناها هدخل فيها اهي. انا كده خلصت اخر غرزة، صح؟ عندي اول غرزة اشتغل ده هدخل فيها وهلف الخيط واخرج واعمل غرزة منزلقة اخرج كمان من الحلقة اللي معايا على الابرة. طب ليه عملت كده يا رندا؟ عملت كده لان انا عايزة اشتغل غرزة حشو عكسية، يعني هشتغل لناحية ايه، اليمين. بالشكل ده هرتفع بقى سلسلة طالما قفلت بمنزلقة، وهشتغل غرزة حشو عكسية. هجيب الابرة بتاعتي اهي، هدخل في الغرزة اللي قبل الشغل طبعا اهي، بحرف الفي الف الخيط واخرج من تحت. معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. تاني نكرر، معايا حلقة هروح للغرزة اللي قبلها كمان. انا بشتغل بقى للي قبل مش لبعد، اللي قبل يعني للي بعد من ناحية اليمين اهي. هروح للغرزة التالية حرف الفي والف الخيط واخرج من الحلقتين، الف الخيط واخرج منهم طبعا. وهكذا كل الغرز بتاعتي بدخل الف الخيط واخرج، معايا حلقتين اخرج منهم الف الخيط واخرج منهم. تاني بقى بكرر غرزة حشو عكسية بالشكل ده لغاية ما الف ايه الراوند بتاعي كله. هكمل الراوند بتاعي كله بنفس الشكل زي ما احنا شايفين وهرجع لكم. خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين، اخر غرزة اهي، شديت الحلقة بس لفوق شوية. هدخل بقى الاتجاه ده بعد ما اشتغلت اخر غرزة هنا، وهسحب الحلقة دي بالشكل ده من هنا بالطريقة دي. وطبعا بكون قصيت كل الخيوط اللي عندي في الخلف بعد ما اتممت عليها ونضفتها. هلف الخيط واخرج من الحلقة دي بالشكل دوت. هاجي من الخلف هسحب الخيط بتاعي خالص بقى من الخلف عشان ايه يكون الشكل معايا حلو. بثبته طبعا في الخلف هنا، واحنا طبعا بنثبت العين بنثبته في الخلف. احنا كده دي شكل عين طبيعي. شايفين بقى البكرة والإبرة دي؟ هاجي هنا في الجنب كده، سوري الإبرة والخيط دي، وباجي هنا اهو وبعمل مجرد خطين بس، خطين يدوني ضي العين. هرجع تاني نفس المكان اللي انا كنت فيه فوق اهو، وهاجي كده الناحية دي. بس هسيب بقى الخيط والإبرة في العين لان انا لسه هثبت بيها الجفن بتاعنا اللي هنعمله. طيب الجفون هحاول ان انا اجيب لون البشرة بقى، يعني اللون اللي انت بتعملي بيه البشرة يكون لون قريب اللون الاوف وايت اللي هو السكري. طبعا اللون بقى اللي بتشتغلي بيه الشغل بتاعك ايا كان بقى، ممكن يكون اللون اللي هو مش البامبي، لا اللون اللي هو لون البشرة، درجة لون البشرة. هجيب بقى خيط اللي هو الاوف وايت شوية مختلف شوية عنه، وهعمل دايرة سحرية. ونقفل طبعا بسلسلة، وهشغل 6 غرز حشو. ادي 1 2، طبعا اللي ما كانش شايف باللون الاسود يشوف الدايرة السحرية بدايتها بتكون ازاي مع اللون ده. 3 4 5 6. شد طبعا طرف الخيط القصير، وهبدأ اعمل تزايد فوق كل الغرز. هشتغل مرتين، هدخل دي اول غرزة اهي، وهخلي معايا كمان طرف الخيط الاولاني واشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 2، والغرزة رقم 2 اهي ومعايا طرف الخيط كمان 1، وفي نفس الفراغ 2. رقم 3 1
2 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 وده اخر واحدة غرزة عندي في السطر هي 1 2. السطر اللي جاي لسه هعمل تزايد. التزايد هيكون فين؟ في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تزايد. ادي اول غرزة اهي بدون تزايد، وفي رقم 2 هي اللي هشغل فيها مرتين كده. 1 2 واحنا ماشيين نعد بقى 18، يعني احنا معانا كده 12. انا اشتغلت كده واحدة واتنين، دي رقم 3 هشتغل فوقيها واحدة، ورقم 4 مرتين اللي هي طبعا تاني واحدة. 5 هنشتغل فوقيها مرة، ورقم 6 هنشتغل فوقيها مرتين. 7 مرة. 8 هنشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. 9 مرة. 10 هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. 11 مرة رقم 12 وهي اخر واحدة عندي هنا في التزايد في السطر ده، ادي 1 2. الراوند اللي جاي كله هيكون عبارة عن غرزة فوق كل غرزة من ال18 دول كده، واحدة يعني واحدة فوق كل واحدة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. كده اكون خلصت خلاص الشكل بتاعي. بسيب مسافة من الخيط واقص الخيط، هلف الخيط واخرج كده بالشكل ده من الحلقة اللي على الابرة. خلاص طرف الخيط بقى ايه، هاجي زي ما اتفقنا مع بعض، بدخل تحت حرف الفي بسحبه من هنا مرة، وارجع تاني اسحبه من هنا مرة، وبعد كده بدخله بثبته في الداخل كده. نجيب العين بتاعتنا اهي، الظل بتاع العين بيكون من تحت بالشكل ده، وبإبرة الخياطة بس برتفع وباجي هنا اهو مرة كده ومرة كده، اثبت ايه العين بتاعتي بالشكل ده. انا بقى معايا عيون كأني معاها كمان الجفن بتاعها او الجزء اللي هو الاعلى بتاعها. طبعا انتوا بتشوفوها كتير الشكل ده في عرايس الاميجورومي، وما بنبقاش عارفين بتتعمل ازاي. هي دي الطريقة السهلة البسيطة اللي طبعا انا اخترعتها مع نفسي، او حاولت ان احنا نعملها بطريقة مبسطة. اتمنى النهارده فيديو ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.